هيحصل ايه؟ بصوا بقى البحر وجماله ما شاء الله جميل ومفيش ناس وكده والناس بتصطاد اهي. وده فؤاد اعمل لهم باي باي، مش فاضي دلوقتي. وده زياد ماشي. بدل ما انتوا قاعدين في البيت كده انزلوا شموا هوا شويه. احنا دلوقتي الساعه 6 الصبح، برضو في ناس والناس بتصطاد يعني قبل الزحمه وكده، فما شاء الله الجو حلو قوي. انزلوا شموا هوا شويه وبعديها روحوا. بس امنوا نفسكم بجوانتي وبكمامه وبكحول، امنوا نفسكم يعني. وروحوا البحر وهتشموا هوا جميل، يعني المكان هيبقى حلو. فتنسوش بقى تضغطوا اللايك. تخيلوا يا جماعه، بصوا من كتر الفرحه انا ما نمتش النهارده خالص، ما كنتش نايمه اليوم اللي قبليه، فبقالي يومين صاحيه مع اني بس فايقه الحمد لله، يعني عشان مبسوطه ان انا رايحه البحر. بقالنا سنتين ما رحناش البحر بسبب كورونا. فما نمتش بقى اليومين دول، ومن الفرحه ما نمتش، ففضلت صاحيه. الساعه 6 لسه. انا الحمد لله دلوقتي فطرت، جايبين سندوتشات فول من البيت، ولو عايزين تاني يعني عادي ممكن نشتري من بره، بس احنا عاملين الفول في البيت. فاكلنا اكلت يعني سندوتشات كده، والحمد لله اكلت وخلصت الحمد لله. ودلوقتي بقى واقفه على البحر عشان بقالي كتير ما شفتهوش، فاول مره اشوفه دلوقتي، فواقفه بقى بتفرج عليه. في كذا نوع بقى، منهم اللي بيجري عشان يخس عشان الجيمات مقفوله، ومنهم اللي يعني معاه عجله وبيلعب، ومنه اللي قاعد عادي. يعني في هنا حاجات كتير، وفي جناين. وده فؤاد. فكلنا بقى قاعدين بنجري وهايصين الحمد لله. يعني انتوا يعني روحوا تفسحوا كده وغيروا جو، هتلاقيكوا شميتوا هوا حلو جميل سكر. فروحوا كده وهتلاقوا الجو حلو قوي. وروحوا الصبح عشان ما تبقاش الدنيا زحمه، يا اما لو زحمه ممكن تقفوا في مكان لوحديكوا كده على جنب عشان الفيروس وكده. بصوا بقى هنا في كراسي كده، احنا بنجيب كراسي زياده لو المكان ما كفاش بيبقى معانا كراسي زياده. احنا بقى قاعدين يعني واحد منهم بس هناك شويه. بس مش عارفه اجيب عشان في ناس قاعده، ناس غريبه وكده، فمش عارفه اجيب. فهو ده الوحيد الكرسي اللي فاضي، والدنيا حلوه والناس قايمه نشيطه وقايمه بتتفسح. شايفين بيعملوا صراع على البحر، بيجروا على البحر بطريقه غريبه. وي بصوا يا جماعه، انا عديت الممر ده كنت خايفه منه قوي. زياد دلوقتي بيعدي، كنت خايفه قوي وبعديها لقيته ناشف، لقيت حفره بقى كده، فمشيت كده اهو كده اهو كده اهو كده اهو وطلعت كده اهو. بصوا اهو انا واصله، بصوا اهي، بصوا ما اجمل المنظر وما اروعه بصراحه. ندف لما احنا بقينا ما ننزلش البحر. زياد ندف يا جماعه لما كنا بقينا ما بننزلش البحر. بصوا بقى جميل ازاي. انا عديت الممر ده بالعافيه، بقالي ساعتين بعدي فيه. بصوا الموج عالي ازاي. انتوا شايفينه في الكاميرا مش عالي، لكن هو عالي قوي. بصوا يا جماعه، زياد بيقول لي بصي السفن اللي هناك، فبقول له سيفون، انا سمعتها سيفون، بقول له سيفون ايه؟ وفضلنا نضحك. بصوا الناس قاعده ازاي، الدنيا بدات تتزحم. والساعه دلوقتي 7:30 ما يتضرب اهو. بصوا والله ما شاء الله جميل. انا لما صدقت اللي انا اتفسحت يعني اخيرا والحمد لله. الله والله ما باين في الكاميرا. طب انا اعمل ايه عشان يبان؟ لا عارفين انتوا لما بيطلع كده بعدها ينزل تحس ان في طرطشه علينا على الناس. لا ما شاء الله جميل. انا اللي دلتهم على الفكره، وبعديها اهم عيلتي جايين ورايا اهم.
هناك اهو، شايفينها؟ انا عملت ايه بس زوم، بصوا. الله دي بعيد قوي. اننا ماشيين على البحر اهو. بصوا الحته قدام لسه مطوله شويه. نعم، قولوا لي في الكومنتات بقى، فرحتوا بالفادي ولا لا؟ انتوا فرحتوا معايا ولا لا؟ ولا لازم تروحوا عشان تفرحوا؟ مش عارفه، زياد عنده مشكله اللي هو لازم اي قطه يلاقيها يهشها. بصي القطه مستخبيه يا عيني اهو، بصوا ودانها باينه اهي. اي قطه يلاقيها لازم يعني يخوفها. ينفع لو سمحتوا تكتبوا لي في الكومنتات ما اجمل البحر وما جماله؟ ينفع تكتبوا لي كده في الكومنتس ولا لا؟ اكتبوا لي ما اجمل البحر وما جماله. بصوا يا جماعه، انا كده قاعده على المقعد اهو بتفرج على البحر كده اهو. قلت اريح شويه لان عملت كانه جيم، يعني كنت بجري بس لو جري بتاع جري الجيم. ما شاء الله يا جماعه البحر بجد، فرحانه باليوم ده جدا جدا جدا. والموج عالي وحلو يعني. وعقبال يا رب ما كورونا تنتهي وننزل البحر بقى ان شاء الله يعني.